السلام عليكم، مرحبا متابعي ومشتركي قناة أريج زكريا فاميلي. فيديو جديد، فيديو ديال اليوم غادي نشوفو واحد live صراحة كوميدي وسياسي في نفس الوقت من طرف الأخ سعيد أبرنوص. live صراحة فيه اللي ما يتقال، live خاص بالجزائريين مع الأخ سعيد أبرنوص. سعيد أبرنوص اللي معروف عليه أنه كيدافع على الوحدة الوطنية، ودائما في لايفاتو ولا في فيديوهاتو كيكونوا فيديوهات ولايفات كوميدية صراحة. واليوم في هذا ال live هذا كان دار live وكانوا بعض الجزائريات والجزائريين في هذاك ال live، و قمة ديال الفكاهة في هذا ال live هذا. كنتمنى ان هذا الفيديو الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش بالدعم ديالكم بال like والاشتراك، وخصوصا ال like باش يوصل الفيديو عدد كبير من الجمهور. وشكرا لكم، ونتلاقاو بعد نهاية هذا الفيديو هذا. كونوا ملاح. صاحب ال live يسموك أبرنوس، على بالك أبرنوس راهو تاعنا. ايه، برنوس نتاعكم، oui. ايه، هيا وين راهي حنون؟ واش بغيتو تديوني حتى انا تخنشلوني حتى انا؟ ايه، نديو السمية تاعك انت. لا لا، كي راها قالت حنونتي، حنا نحبو كلش تاع المروك، كلش تاع المروك نحبوه، المراك لا ما نحبوهمش. يا سبحان الله. حبينا. وقال لك اللي يبغي سيدي علي بوغانم يبغيه بقلال شو. لا. ديونا كاملين ولا حطونا كاملين؟ حاجة تاعكم وصايي نتوما، لا لا. هيا. ايوا زيد. خاطي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح. على بالي راكم تحبوني واني تاني نحبكم. الله يحفظك. لا لا، نحبك، لا نحبك. كاش جديد؟ كاش عندك شي تعليق على عندك شي على فاتي جمالي مع زياش البارح؟ عندك في الجزائر قالوا لي هضرتوا في الموضوع. ايه، لا لا، شغل حاجة تاع المروك ما على باليش بها. هيا سمعتي عمي تبون واش قالنا على الماء؟ ايه، وشنو قال لكم؟ ايه، قال الماء على بالو ما راهش يجي في الاتاي. في تندوف، قالها الناس ديال تندوف، قالوا مساكن راهم يشربوا اتاي محرحر فيه الروائح الكريهه، ما يشحرش اتاي مزيان. كما كيدير كادير 31. ايه، لا، ان شاء الله راهو يصفي لينا الماء تاع البحر وان شاء الله نكونوا غاية. ايه، دروك ان شاء الله ça y est، la solution راه يلقاها لنا عمي تبون. ان شاء الله. بصح مليار و300 مليون متر مكعب بزاف بنت عمي، لا؟ لا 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 لا، احنا قارة، وش بيك؟ ايه. هي انتم قارة، ولكن البحر راه بحر، راه ماشي محيط، راه بحر مسكين. لا لا، واش دخلك انت؟ ça y est، قال عمي تبون، تحيا عمي تبون وخلاص، حنا نأمنوه. لا، تحيا، لا، حنا حتى نأمنوا، وانا نقول لك تحيا، ولكن راه البحر غادي ينقص بنت عمي، الله يهديك. لا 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 لا، احنا تاني الماء رانا نديرو به كاش حاجات مليحة، يقدنا و ça y est. هادي سكارة في المروك تاني، ما نخليو ليكمش كاش ما، ça y est، تقعدوا كيما هاك. نبقاو نتفقسوا حنا هكا. ايه، خوتك اللي راهم في التعاليق، حبيت نقول لهم بالك يزيد فضلهم يدخلوا واحد الفيديو راهم من الصباح والله راني نحطو ويمسحوه لي، نحطو ويديروا لي في ال signal. دخلوا خاوتي وكبسوا لي فيه و ça y est، يعني ما نطلب كاش حاجة. Bon، بالك تكبر لي الصورة تاعي يا صاحب ال live. سميتني ابرنوس، هذا قول لي بالسميه، انا ماشي صاحب ال live، انا سميتني سعيد ابرنوس. كيف؟ إيه. هذه خاوتي راهي البيتزا بالمتر عندنا في الجزائر، الله يبارك، هذه ما راهيش تصرى في اي بلاد. ولا ما راكمش تامنوني، اي روحوا ليوتيوب كتبوا البيتزا بالمتر في الجزائر وشوفوا الفيديو هذه. نقولوا لها تاكلها اليوم تموت البارح. ايه. تموت البارح. ايه تاكلها اليوم تموت البارح. الله يبارك. شوفوا خوتي الابداع الجزائري. رانا تباع بالمتر، تباع بال mètre carré ولا بالمتر طويل؟ بال mètre carré كيما هك تاكلها ان شاء الله. ولا احنا رانا في الابداع والابتكار، ما تلحقولناش يا المراكه jamais. وهذيك علاش راها واقفة؟ هذاك الكفتة ما تطيحش، les crevettes ما يطيحش، كي يديروا يلصقوها بالكولا ولا كيفاش؟ يا رب العالمين، وين راهو الكروفيت لقيناه نلحقوا له هذيك الطوماط. وباش راكم ديروا البيتزا؟ وفين راه الزيتون و كي ال fromage؟ ايوا يحطها لنا في la voiture كيما هاك، هي يمدها لنا في la voiture كيما هاك تزين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللي ما راهش يأمني هيا روحوا كتبوا بيتزا بالمتر في الجزائر. والله هذه راه عندي التليفون الثاني mais لي déchargé، والله كنت نمد لك toute la vidéo كيما هاك. شوفوه ما تبوجيش، والله ما راهيش تبوجي. يعني تمشي ما تدورش، ما تنطوا ما والو. لا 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 non non jamais، لا لا. إيه. الله يبارك. وباش راهم يقطعوها؟ راهم يقطعوها بالمقص ولا بال disque نتاع ال tôlier؟ باش راهم يقطعوها؟ لا لا الموس وصايي. لا لا والموس يقطع؟ يقطعها. والشواكر راهم ياكلوا فيها، يدومونديو les morceaux تاعهم ياكلوها. هي انا دابا عاد عرفت علاش الجزائريين سنانهم مشاو، اللي ياكل اللي يدير عضه في هذه يمشي لتونس يصاوب سنانه. تاكلها اليوم تموت البارح. مصيبة. هذه ما راهيش تصرا عندكم في الجزائر jamais. حبيت نقول لك حاجة يا برنوس. نعم نعم. احنا في الجزائر رانا ناكلو هذا يسموها شطيطحات العنب كيما هاك خاوتي. هذه الثاني راهي اكله جزائرية محضة 100%. والله ما راني نمد لكم la recette المروكيه تاع يكونوا donc هذه راهي في الاعراس تاعنا شطيطحات العنب بالمرق الحمراء. تشهيتيها ابرنوس؟ نشوفك راك راني نريق، راني نسيل في ريوقي. واه على بالي. لا حول ولا قوة الا بالله. نشوفك حبيتيها. ايه سبحان الله. والمرقه ما كاين لا بزاف كاع، ما كيبان لي ما كاين لا بصله لا مطيشه لا. المرقه هكاك sec. لا لا هذاك السر تاع الطبخ تاعنا، ما نقول لكش. وهذه كي تاكلها، هذه كي تاكلوها واش تيوقع لكم؟ بالخبز. هذه ça y est في ساعة نكونوا بصبع. اعطينا المقادير، اعطينا المقادير. شطيطحات العنب فيها العنب راكم تشوفوا الابيض كيما هاك، طوماطيش، طوماطيش ماشي طوماطيش frais، طوماطيش conservée ديك تاع la boîte نتاع عيشه. انتم حنا في المغرب نقولوا لها ودير فيها شوية زيت وملحه و ça y est الله يبارك تجي كيما هاك خاوتي. هذه كي تاكلها ما تسكر ما تدوخ ما تمشي وتصبع. تكوني غادي 1 2 3 viva la 1 2 3 vive عمي تبون. واه هذه اللي راهي ça y est دخل لنا الراس تاعنا ça y est نعاودو نقولو كيما هاك. هي بصح معليش انت نرجس تحبيها ولا ما تحبيهاش؟ نحبها، بالك هي ما راهاش تحبني. نرجس قالت لك اللي ياكلها يولي كادير 31. واه ايه طلع هادي يا نرجس، هي ما راهاش تحبني بالك انا نحبها. هادي خالتي ثاني راهي طلبي قصة نرجس الا كنتي تحبيها. هادي recette هادي ثاني من الاطباق تاعنا. انا حبيت نقول المروكيات شوفوا خالتي الابداع تاع المراة الجزائرية، شوفوا la décoration تاع الطبق تاعها. هادي والله المروكيه ما تنجمش دير كيما حنا jamais. وشنو هذاك الشيء عاود؟ هذه راهي الشوربة. ما راهش تبان واضحة الشوربة نتاع العدس ولا؟ ايه تشهي، راني على بالي راك تشهي، راك تشهيتيها. نجاة نرجس تفضلوا تفاعلوا معها. انا غادي راني انا شوالا الشوالا. اني في السرجم، راني نسمعكم، راني في السرجم. يلا تفاعلوا مع بعضياتكم. زيد فضلك. هذا هذا خوش ياك شنو سميتو؟ واه زيد فضلك، راكي تسرقي لينا تاعنا المروكيه. ال royal اختي. الكسكسي royal خاوتي بجغلولو والفلفل، الله يبارك. حبيتو la recette هذا تاني؟ لا كيشهي ما شاء الله. كملوا في هادشي ديالكم زوين، هادشي ديالكم زوين والله، كملوا فيه ما تسرقوناش. بلاتي عندي واحد الدقيقة نهضر مع المغاربة. روحي قولوا لها راه داكشي زوين باش ما يبقاوش يسرقوا لنا داكشي ديالنا. شوفوا كلكم ديروا لها القلوبه وقولوا تبارك الله داكشي زوين. لا بقيتو تقولوا لها خايب غيجيو يحطوا عينيهم على البسطيله وعلى ايه حبيتيه؟ j'adore، رائع تبارك الله. حنا قارة، حنا الاصل وتقعدوا تقليد وشبيكي jamais تلحقوا لنا. بو خوتي هذا باه نقول لكم، هذا راه كسكسي بجغلولو، وجغلولو راكم تشوفوا ما راهش، راهو راح. مسكين هو شاف المرأة الجزائرية باه طيبو صاي وجمع روحو وهرب، خلالنا غير الدار تاعه. نسقسيك برك دابا، هذاك بوجغلولو كتاكلوه بقشورو هكا كضربوه بالمعلقه بقشورو؟ ايه. عليها الاغلبية الصف ديال سنانهم طايح، ما كيوصلوا 40 عام حتى كيكون فمهم طاح. انا كان كاين عند بالي الشمه، قول هي بوجغلولو صافي فهمت. ايه هذا خاوتي الكسكسي تاعنا. Dommage في الكاس راهو كبير ما يبانش. Bon dommage، ايا نلحق لكم فوتو صغيرة كيما هاك. هذا خاوتي الكسكسي تاعنا. لازم تعرفوا يا المروكيات، انا jamais ندير الزروديه في الكسكسي، jamais نغامر بالكسكسي تاعي وندير فيه الزروديه تاعي تقعد في جيبتي. راهي عندنا في ازمة خاوتي الزروديه في الجزائر. Donc خاوتي الكسكسي بال courgette والعظمة ولد الدجاجة وبالمرقه البيضاء كيما هاك تشوفوا. وشوية شنو العظمة زعما البيض؟ المرقه البيضاء علاش ما كديروا؟ ايه العظمة البيض ولا نقولوا له ولد الدجاجة. ولد الدجاجة. لا ولد الدجاج. والحميصه، الحميصه على بالكم حنا رانا نستهلكوا. ولكن نسقسيك صابرينا، علاه كديروا المرقه بيضاء؟ يا ما نحبوش هذاك شغل les épices راهو تاع المراركه، ما نحبوش. Est-ce que راه فيهم نقولوا وات حنا، mais حنا كبرنا اختي. شوفي نقول لك، حنا كبرنا على deux épices، هي البزار والقرفه، هادو هما les deux épices اللي رانا نطيبوا فيهم من بكري. شي حاجة اخرى راهي تاع المروك ما ولا راهي تاني في وهران. La vérité يعني انا fierté تاعي العطريه، مقاطعين العطريه لانها كتجي من المروك برك. ما عندناش déjà، ما راهيش تاعنا. ايا نزيد نقول لك باه نزرب ما نشدش ال live تاع صاحب هذا كسكسي خاوتي تاع عنبة تاعنا مخلات كي راكم تشوفوا، يشهي في المنظر تاعه. فلفل مخلل. شنو هذاك اللحم؟ هذاك اللحم؟ ايه واش هذاك الزفيطي اللي فوق؟ واه ايه حنونتي الزفيطي على بالك تعرفيها. وشنو هو الزفيطي؟ وشنو هو الزفيطي؟ هذه خاوتي راهي حاجة، هذه راهي تشبه واحد الحاجة يديرها كادر في الطواليت، اني تاني بحالها نديرها في الطبق تاعي. الزفيطي كيفاش روعه روعه، انتم قولوا روعه وهنيونا، قولوا واعر. شنو هو الزفيطي؟ الزفيطي واحد الاكلة، المهم هي خيلوطه كيديروا فيها الفلفله مطيشه. كيدعقوهم في المهراز، كيزيدوا عليهم القزبر وكيشدوا الكسرة او الخبز كيفوروه وكيزيدوه على داكشي اللي في المهراز، وكيبداو يبجغط بجغط بجغط بالمهراز، كيدقوا في الخبز مع مطيشه والفلفله وكيخويو عليه الماء طايب، كيعطي هذا الشكل هذا. برافو. بحال الزعلوك. لا سعيد، ما عنده حتى علاقة بالزعلوك اخويا. لا علاقة ايوا الزعلوك ما فيهش الخبز. الخبز كيفوروه وكيخويوه في المهراز فوق داكشي. قولوا الله يبارك. ايه هذه ناقصه على بالها ب les recettes تاعنا. برافو. ما تسرقيناش، ندير الوصفات باش ما تسرقيناش حنونتي، ما تسرقيناش وخلاص. صاحب ال live الا راني نتقل عليك قول لي يحبطيني نحبط. لا بنت عمي، لا مرحبا بك. في الشاويه رانا ناكلوا الكسكسي بالقهوة كيما هاك، في المغرب تقولوا له صيكوك وما على باليش واش راهو يسموه، حنا ناكلو كيما هاك خاوتي الكسكسي بالقهوة. ايه سهيتي حبيتيه الجيل القديم. شهيتيه يا ابرنوسه. لا ونجربوا، انا خصني نجربوا، يقدر يكون زين ماشي زعما انا ما نعيبش صراحة، انا ما نعيب ما نقول مزيان، انا نقدر نجربوا ونقول لكم والله راهو يجي غاية. Imaginez le goût الكسكسي مع القهوة، يقدر يجي زين زعما ماشي ما نعرف. لا يجي هذه la preuve. احنا في الجزائر ناكلوا هاد الاكلة من بكري، كبرنا هذاك الطعام بالقهوة، قهوة حليب، قهوة حليب مع الطعام بالقهوة وناكلوه يجي غاية. Oui هادي ما تعرفوا لهاش يا المراة، كان الذوق الذوق والو jamais ما راهش عندكم. هيا نروح لكم باش الدهاز والدفوع تاعنا. الله يبارك خالتي كيما هاك. هذا راهو الشيكور يبعث المدام تاعه الكازوزه mais en plastique كيما هاك، soit en canette soit en plastique. هذاك عريسنا الحسن، هذاك السي الحسن هو اللي تزوج. واه هذه la commande تاعه. رايح بالدهاز للشيكوره تاعو، يمد لها كاش حاجة زينة غاية. كيما هاك شوفوا الحليب والقهوة الزيت كاش حاجات. الله يبارك تبارك الله تبارك الله. مهيبة. لا مهيب تبارك الله. Oui قولوا الله يبارك في التعاليق. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. OK يعني ما عندي كاش حاجات يعني نحترمك يا صاحب ال live، ما نحبش نقول كاش حاجة. سميتني ابرنوس الله يرحم والديك، سميتني ابرنوس ماشي صاحب ال live. OK ابرنوس. ان نمد لكم كاش حاجة اخرى وصاي ونحبطها، ما نحبش واخا تفضل تفضل. لا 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 مرحبا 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 مرحبا. يزيد فضلك صاحب ال live. هذا خاوتي راهو الكسكسي تاع الاعراس تاعنا، باه ندير لكم un petit tour في كلش. احنا في الاعراس ناكلو كيما هاك المرقه البيضاء تاني والكسكسي sans زروديه. الزروديه jamais نحطوها، على بالكم حنا نحبوا الزروديه ما نديروهاش في الطبق تاعنا. Bon هذه حميصه courgette anti-gaspillage كاسدو قرعه وحده في طبق وصايي واللحمة. علاه جميع الاطباق عندكم فيها حميصه؟ نحبوا الحميصه لانها تجينا في الدهاز تاعنا. شي كل جزائري راه يجيب لنا الحميصه في الدهاز من بكري، donc automatiquement شي كل جزائرية دير الحميصه في كاع الاطباق. تبارك الله تبارك الله. تامنيني ما راكيش تامنيني الحميصه تجينا في الدهاز حنونتي؟ والله ودي انا اللي قلتيها هي هذيك داكشي غزال. لا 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 انا نحب les preuves والله ما نحبش نتكلم من فراغ. هي دقيقة نمد لك فوتو فيها هذيك واسمها، هي دقيقة فيها الحميصه في الدهاز كيما هاك. شفتوا حميصه؟ تبارك الله. حميصه والفخذه نتاع العجل هذيك ياك؟ لا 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 مال gigot. ايه الغنمي تاع الغنمي، gigot تاع الغنمي والمايونيز وال fromage. الله يبارك. Président oui oui. شيكور راهو يجيب ملذ وطاب للشيكور تاعي يقلشنا. وشنو هي يقلش زعما؟ زعما يكبر بها ياك؟ حبيتي نحب صاحب ال live ولا حبيتي؟ لا لا، زيدي زيدي، يفششها، يفششها. لا لا، يسموها يقلشونا ولا هذا. خاوتي، راهي اللباس تاعنا، الله يبارك، هذه من ماشطة وهبة في Alger، وهذا راهو اللباس traditionnel. الله الله، خزروا يا المروكيات، كحلو كحلو ب la classe l'algérienne. وين يبان القفطان تاعكم ولا ما على باليش واش راكم تلبسوا؟ تركيا اللي مازال عندها. هذه راهي الهمه والشان. وسميت هذيك اللبسه، وسميتها؟ ايه، ما نقولكش حابين تسرقوها لنا. هذا سميتو الفرقاني. الفرقاني بأجنحة البعوضة، الفرقاني ب les épaulettes. بحال بانت الصورة غامضه، تقدري دير توضحيها شويه؟ كيفاه نوضحها؟ ايه، ال geste راهو جاي كبير، c'est pour ça les photos راهم يجيو. ايه، انا هذا لباس تاني، الله يبارك، تاعنا. تبارك الله، تبارك الله، هذوك الدمالج كبار كبار بزاف. الجالوق، les bijoux. نحبو كلش trop chargé. هذه نرجس راهي تاني عندها كاش لباس تاعنا، ولبسو كيما هاك خاوتي. هذه راهي في القوسه والقرعه قطع الواد. هذه راهي الوزيرات نتاع العروسه. هادو راهم que des invités، les invités يلبسو كيما هاك. اه، ماشي وزيرات، هادو les invités. اه، في القوسه وقرعه، شيكورات. ايا نروح، عندي كاش طبقة حبيت نمدولك يا ابرنوس. ما اش هادشي؟ هذه سلطة مريم المريولة. يا ودي، راه عندنا هنايا حق الزعر. سجل يا بنت عمي، الله يهديك، بغيتي عاود نخرجوا اليوم عاود في ال live نتاع 12 الليل؟ آه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هذه ثاني المرقة القهوية خاوتي، هذه راهي le maïs والكاوكاو بقشو، راكم تشوفوا الصورة تشهي، الله يبارك. تبارك الله. تعرف الكاوكاو بقشو؟ لا، ما عمرني سمعت عليها، انا اول مرة نشوفها. هو هذا بقشو، كاوكاو بقشو والمايسة، هذه نسموها المرقة القهوية. هذه تاني الشيكو الجزائري ياكلها ويولي قهوي، هو تاني يولي قهوي. ايه، وانا نقول علاش راهم يقولوا على هذوك اللي يكونوا عقلهم شوية ناقص يقولوا لهم القهويين. إيه. هكا كيشربوا هذه، ياكلوا هذه. ياكلوا المرقة القهوية بزاف. حبيت تحبطني حبطني، y a pas de problème. لا لا، زيدي دابا، زيدي دابا، تسجلنا عند قزوعه، زيدي. لا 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 لا. وهذا تاني طبق الصفيطي اللي راح يتشرح لك نرجس، هذا تاني نفسه mais عند شي كورة اخرى ديروا له كيما هاك. هذا خاوتي كادر يروح للتواليت واني نروح المطبخ هو. لا لا لا، قزوعه كيسجل بنت عمي، الله يرحم لك الوالدين، قزوعه راه يسجل، الله يجازيك بخير اختي الجزائريه. ça y est، حبيت لكم نمد لكم الطريقة تاعي، وش فيها؟ ما رانيش نطيب. لا لا، زعما غير ما تجبديش داك القضية ديال كادير يمشي لشي بلاصة هذيك، جبدي حيديها هذيك. ها هو كتجي الغيره، هو ما كيبغيش كادير يمشي لهذيك البلاصه. كادير هو كيكبر به، كيجيبو عنده في ال live ويبينو شيكور هو عارف، فهمت؟ لا، ما تجبديلوش كادير، الله يجازيك بخير، الله يحفظك. Ça y est، وهذا تاني خاوتي الكسكسي او نسموها التريد الكحل كيما هاك. على بالي يقولوا لي ما كاش منها ولا كي تخرطي وهذه راهي des plats ما تكزيستيش. Non خاوتي، هذه des plats تكزيستي وجبت لكم la preuve. هذه راهي فوتو من تويتا وراهو حساب موثق، هذه امريكية. Certifié، oui. ايه، هذه امريكية حبت بات الطبق تاعنا، الله يبارك في المنظر تاعه يشهي. وشنو هذاك؟ وشنو هذاك؟ كسكسي زيد. وبطاطا و morceau. تاع ال poisson، الله يبارك، يجي غاية خاوتي هذا تاع الجزائري تاعنا بالكفته خاوتي. راهي courgette وحده، هذيك راهي ال courgette ليتيمه كيما هاك وحدها في الطابق. خصها تكون وحده. Courgette يتيمة وحده، والحميصه bien décorée، والدجاجه تاني bien. هذا ال dressage يا خاوتي راهي تتفنن فيه المرأة الجزائرية. Bon ça y est صاحب اللايف. راه يبان لي تما الدلاع، يبان لي الدلاح ويبان لي المناضه، ياك؟ حمود بوعلام تما. ايه، الله واللبن. يبارك. Bon ما رانيش حابة نكون ثقيلة على قلوبكم. مرحبا. شكرا. مرحبا. صاحب اللايف، قادرتني وني نتكلم باحترام. بالك لا، مرحبا، لا لا، مرحبا. تستضيفني مرحبا. مرة ثانية. ان شاء الله، مرحب بك وقتاش ما بغيتي، مرحبا بك. نحبكم، يزيد فضلك يا صاحب اللايف، الله الله يبارك. يحفظك، الله يحفظك، شكرا. أيا شكرا شكرا. خالتي. شكرا. تبقاو على خير، شكرا. تبقي على خير بنت عمي، الله يكبر بك، الله يحفظك صابرينا، شكرا يزيد على هذا فضلك، المرور الكريم يزيد نتاعك. فضلك. سلمي سلمي على خاوتنا كاملين في الجزائر، الله يحفظك بنت عمي، الله يحفظك. بسلامة. بسلامه بنت عمي، بسلامه. نجاة، مرحبا. سعيد خويا، انا غادية ننزل، السلام عليكم. نرجس بنت عمي، شكرا، شرفتينا في ال guest. كنتمنى ينال هذا الفيديو الاعجاب ديالكم. شفتوا الفيديو او ال live كان شبع ضحك مع هاد الناس هادو اللي صراحة نص عقل، او كما كيقولوا 100 في عقل. الشعب هذا اللي عايش متجاور معنا، شعب من طينة عالمية بوحدو. كنتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ما تنساوناش بالدعم ديالكم بال like والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وصراحة ما كرهناش ان اللي كيتفرجوا في القناة وباقي ما مشتركين معنا يشتركوا باش نزيدوا تكبر العائلة ديالنا. وشكرا للناس القدام معنا في هذه القناة.